السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم رانا عند محل تيمو حسب طلب مشتركة معنا في القناة اللي راه جاي في مدينة جديدة. donc هي ما حددتليش بغات، ولكن انا حطيت لكم اليوم ملابس النساء، وغدا ان شاء الله فيها ملابس الاطفال. ان شاء الله يعجبكم ال vlog وتكملوا معايا للاخير. بالنسبة للاخوات اللي طلبوا مني بدعية تاع القطيفه، الملايات، الجلاليب، راهم حاضرين عند محل تيمو. ان شاء الله يعجبوكم، ونعاود نزيد نصور لكم محلات واحد اخرين. اي حاجة خاصتكم البنات كتبوها لي في التعليقات، وحاجه اللي نقدر عليها نديرها بلا مزيتي. donc بالنسبة للمشتركه اللي كتبت لي البارح، مسكينه راها مريضه، ان شاء الله ربي يرزقها الشفاء ان شاء الله. وبزاف اخوات اللي راهم يكتبوا لي في التعليقات اللي راها مريضه ربي يشافيها، اللي زيدت بالبركة عليها، اللي متمنيه الدريه ان شاء الله ربي يرزقها، اللي راها مغبونه على سكنه ان شاء الله ربي يفرجها عليها ان شاء الله يا رب. هنا رانا عند محل تيمو اللي راه جاي في الطريق تاع الترام بوفا ماسكارا، هنايا عند ال feu rouge. شوفوا البنات، هنا عند ال feu rouge كاين dépôt تاع l'essence. غادي ندير يديا باش نوريكم، الله غالب الناس. هنا dépôt تاع l'essence، وهنايا محل تيمو راه جاي غير عند ال feu rouge طريق تاع الترام. تفضلوا معايا ان شاء الله يعجبكم vlog اليوم. حبيباتي احبكم في الله، خليت لكم لهنا والراحة. سلام. شوفوا معايا هنايا راهم شاطبين على 530 وخلوها لنا 420. هادو هما جلاليب اللي راهم حاطينهم 420. شوفوا معايا راه فيهم les couleurs تاني، دوك نوري لكم. هما البنات شوفوا معايا فيهم هاك هاك وهاك. كاين ثاني هادي راه حاطها 380 جبلية. هاد la couleur شابه، هادي نبقاو حاطينها من قدام. شوفوا معايا هادي البنات كي دايرة شابه، هادي 380 جبلية شابه. نروحو منا تاني هادو راه فيهم قطيفة هنايا، هذا السعر تاعها، هذا السعر تاعها 420 البنات، 420 420 تاع السيروم. هذا الكتان راه 420. فيها تاني قطيفة من تحتها ماشي محلولة في الجناب البنات، محلولة غير في الوسط. تاني كاين كيما هكا، هذه ايضا 420. كاين تاني هادي اللي راها 420، عندها جلالي بزاف les modèles، غادي نوريكم غير حبات، ولكن les modèles راهم كاينين و les couleurs تاني. شوفوا معايا هاي la couleur هادي، شوفوا معايا البنات هادي، هاي لا هادي 420 محلولة منا في الجنب، منا ومنا، وفي الوسط ماشي محلولة. هادي جبلية راها 420. شوفوا معايا كاينه ثاني هذه ال vert راها 420. هذه ثاني ال vert شابه. كاينه ثاني هذه جلابه، شوفوا كي دايرة في يديها شابه. شوفوا البنات هذه تجي للعروسه ما شاء الله 980. هذه جلابه 980. شوفوا معايا، شوفوا معايا راه فيها les couleurs شابين هادو. كاينه هاد la couleur ثاني 980. واو روعه دي شابه. شوفوا عاود ال vert هنايا يختلف على اللي وريناها لكم دروك. وكاينه ال noir اكيد 980. يعطيك الصحة. كاين ثاني جلالي الله يحفظ فيهم لاطه كبيرة فيها. شوفوا البنات كاين جلاليب هنايا 620، راه فيهم la taille ثاني كبيرة. هادو تاع السيروم شوفوا كي دايرين، هادي راها 620. ان شاء الله باك تكون تبان لكم غاية. هادي 620. شوف لا تبين من الداخل، يدخل يديا لا بصح منا et voilà. شوفوا هنايا كي داير. كاينه هاد la couleur هادي راني نوريهم لكم 620. كاينه هاد ال vert يا الله، كاين ال bleu، كاين les couleurs. كاينه هادي جلابه راها 900. هاد الجلابه راها 900. شوفوا معايا خواتاتي. هذه راها 900 mille. هاد الجلابه راها 900. et voilà كاينه ثاني هذه 900 وراه فيها les couleurs. واو هاد الشابة شابه هادشي. وفيها ثاني هذه البنات راهم السعر تاعهم 900. نروحوا هنايا هادو السعر تاعهم راه 860. هادو اللي نوريهم لكم درك 860. شوفوا كي دايرة البنات 860 860. كاينه ثاني هذه 860 جلابه راها 860 خواتاتي. كاينه ثاني هذه راها 860. شوفوا هنايا في كيما نقولوا في الكتاف كي دايرة، هنايا في اليدين، وهنايا في الوسط. شوفوا كي دايرة. هذا السعر تاعها 860 860. هاد la couleur تاعي شابه gris 860 مليحة. فيها les couleurs البنات، فيها هادي هادي هادي. et voilà هادي ثاني شابه. يا الله شوفوا السعر واو. كاينه هادي البنات راها 1,200,000. هادي جلابه راها 1,200,000 الحمد لله 1,200,000. شوفوا هنايا الوسط كي دايرة محلولة غير في الوسط. راني نشوف جلابه كي تكون محلولة في الوسط، في الجناب ماشي محلولة. الا تكون بلعه من الوسط في الجناب تكون محلولة. اغلبية كاع نشوفهم جلاليب كيما هكا كي راهم يحطوهم والله اعلم. et voilà كاين هاد la couleur ال vert. كاينه هادي تاني. شوفوا ال bleu كي دايرة، هادي 1,200,000. يا درا خواتاتي تاني هادي شابه. ويا ربي ما راني نرفد وحدي صايت قاليت. شوف et voilà bon les couleurs حاضرين. هادي تاني روعه. شوفوا معايا خواتاتي هادي شابه عجبتني. هادي 1,200,000 شابه. كل كتام يتحببش غير الله اعلم. كتام مش عارفه شابه 1,200,000. اختي تفضلي. كاين les modèles هادو غادي نلخص شوية parce que الا قعدت نطول بالحبه اش نقول لكم. هادي 1,200,000 هاد الجلابه. وكاين هادي تاني البنات راها 1,200,000. شوفوا هنايا في هاد ال brodé. هادي كاع اللي راني نوريهم لكم. هادي وهادي 1,200,000 صحيح. هادي ايضا 1,200,000. هادي 860. وا هادي هي دايرين. هادي la taille 3 والسعر تاعها كان من قبل 490 ودرك راه 420. تاني شوفوا هادو في يديهم كي دايرين هنايا حاجة top. شوفوا هنايا تاني البنات فيها الجيوب هنايا تاني، وفيها ايضا les couleurs حاضرين ما شاء الله. معايا البنات هذا كانوا السعر تاعهم 490 ودرك راه السعر تاعهم 420. فيهم الجيوب منا تاني، فيهم la taille 44 46 و 3. شوفوا البنات هنا ديتكم ملايات هنايا فيهم هادو deux pièces شابين. شوفوا معايا شابين. فيهم هادي تاني، هادي ديكولتي ولا دي طوال مليحة. شوفوا معايا البنات في يديهم كي دايرين شابين من تحت. هذه السعر تاعها شحال؟ promotion كانوا 855 ولا 640. البنات راه فيها la taille حتى 5، فيها la taille حتى 5 هكا ولا اكثر؟ لا 5 تحبس. زيدي لي هذه الله يحفظك. ماشي مشكل. هذه ثاني promotion، هذه ثاني. شوفوا معايا ثاني هذه البنات شابه ما شاء الله. شوفوا هنا في يديها كي دايرة. نعم اي هاي la marron كيفها هي في الماركة تجي باينة على بالك. هادي تاني شابه شابه بزاف. هادي شحال؟ هادي كانت هادي كانت 975 ولات 730. هادي هي عطيها بجوج حبات. هادي. ولات 700 700 730. طردقه فيهم باينة على طريقه صغيره، راني نشوف الان. بقات الان، وهذيك ثاني في المكان. La taille كبيره. طاروا بها ديشان. La taille كبيرة قليل وتلقي تقارع لك. ما شاء الله، شابه تهبل. وريدي هذه الله يحفظك. مش مشكل هاود. تاني ايه. من chaque modèle انا نعاود. ما شاء الله. شوفوا البنات، هذه بدون تعليق، بدون تعليق. واو، هذه تنجميش تلبسيها برنوس ولا لا؟ غير ملايه. ولاية. ملايه. كاينه وحده اختها صورتها تاع قطيفة وراها لي تجيب تاني. شوفوا منا فيها plissé، والله لا شابه ما شاء الله. هذه كانت 1295 ولات 970. 970. فيها les tailles، هذه شابه. واه، فيها les tailles. شابه شابه بزاف. وفيها quelques couleurs اللي بقات bleu يا en vert، هذه بقات كبيرة. جيبي لي ديك اختي ديك le bleu تقع عليك. شوفوا لنا ال bleu كي دايره. شوفوا ال bleu البنات كي تبان. هذه ثاني شابه portée. باش تعرفوا ليك. واه. ياكي. باينة. صحيتي. وال vert، ال vert تاني تهبل. ال vert ثاني بقات لي حبه. ال vert شوفي كي تبان شي حاجه، قولي الصح. هو في ال doré. اه، شابه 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 بزاف. حنا بروحنا كرهنا ديك الملايه دائما كحلة. كاع تبدلي ما تبانش. لا باكي والله ملايه كحلة كحلة ما تبانش. دابا ديرها كي دايرة. واه، je préfère تبدلي les couleurs احسن، زعما كي تبغي تشري واه زعما من الاحسن تبدلي la couleur، تباني بلي بدلتي، parce que هاي تلبسي ملايه هادي، تلبسي عاود غدوه هادي ملايه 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 كحلة ما تبانيش. les couleurs هما اللي يعطوك la différence. الله يعطيك الخير، صحيتي اختي. وهادو تاع القطيفه اللي راهم الفوق، كل وحده والسعر تاعها ولا؟ كاع prix واحد. كاع. 95. 12.95. فيهم la taille كبيره؟ ها؟ فيهم la taille كبيره؟ taille كبيرة 48 50. 48 50. شكرا، بارك الله فيك. ماشي مشكل، مرحبا. يسلمك. شوفوا معايا البنات، هنا لقيت لكم هادو تاني بدعيات، هادو راهم 425. هادو على حسب ما سقسيت الاخت، قالت لي مامو في la caisse ينقص منهم، مش عارفه شحال ينقص، دوك نسقسيه الا ما نسيتش. دوك نسقسيه. راه فيهم les couleurs تاني هادو، السعر تاعهم 425. هادي راه فيها 50 46 46 الان الدو. هاي هادي دوك نسيها على روحي ونشوف الا تجي قصيرة ولا طويلة. هادي تجي قصيرة البنات، ماشي قصيرة بزاف، شوية تحت الركبة، و même تنجمو ديروا معاها كولون ولا تجي شابه مسطوره. السعر تاعها الله اعلم، نشوفو ربما السعر تاعهم 465 mille، 465. تاني كاين هادو، روحوا هادو بدعيات تاع القطيفه، راهم 675 4 XL، بصح قطيفتهم قطيفة البنات، فهمتوني؟ قطيفة قطيفة، ماشي زعما تاع بوك هذيك الغليظة شابه. هادي تاني 4 XL، راه فيها les couleurs. شوفوا معايا خواتاتي، هادي 675، هادي 675. وثاني هادي 3 XL. هنا ثاني هادي 675. شوفوا هنا في يديها كي دايرة البنات، قطيفتها شابه، قطيفة شابه صراحة. شوفوا عاود هادي كاين تاني هادي 675 كما قلت لكم. كاين هاد عندي كيفها، هادي اختها نفس اللون وكاع. شوفوا معايا يديها كي معمرين، شرحتها 675 4 XL. قطيفتهم شابه الصراحة. 10 هادو كاع منا وانت هيا شوفوا اللي بديت لكم نصور لكم، اللي قلت لكم من بعد نشوف في la caisse، قالت لي الاخت راه فيهم 10%، فيها تخفيضات 10%. هذه ايضا البنات فيها la taille L، هذه 675. شوفوا كي جاية هذه فاغ، راني نوريها لكم خضراء. شوفوا كي دايرة حتى لتحت معمره. وهادو صوالح كاع اللي راني نوروهم 10% فيها تخفيضات، وكي يجوا ملبوسين يجوا باينين، ماشي كيما اللي نوريهم لكم كيما هكا. غادي نوريكم زوج بدعياتهم حاطين في الماركة، نوريهم لكم. et voilà، هادو بيجامات البنات، هادو بيجامات راه فيهم promotion، راهم 420 mille. ايه صح، مع بونطالون جا كي كونو. هذا كاين تاني، هادو تاني شابين، هادو trois quarts شابين. شوفوا هنايا تحت فيها cordon هنا تنعقد ومنها تنعقد، ومعاها روحي هنا pantacourt ولا كولو، فيهم كاع كولويات البنات 420. شابين صراحة، هميين، بيجاما تاع بيجاما. هادو السعر تاعهم 420 البنات. وكاينين من تاني تحت، هادو تاني كون اختي تحت، هادو تاني جاي تاع الصيف. شوفوا هنايا السعر تاعهم تاني 420 ولا قل، 420. هادي واه كونو تاعها شباب. شوفوا البنات هادي كونو تاعها معمر حتى الفوق، لا ماشي حتى الفوق، شوية في النص. شوفوا معايا البنات هذا كونو تاعها معمر غير في النص. شوفوا معايا، شكرا. شوفوا معايا هادي 420 صحيتي. هادو les tailles هادو هما اللي بقاو لكم ياكي، من ال un حتى ال quatre. روعه. هادو ثاني 420، هادو يديهم طوال، الكتان تاعهم شباب شي زعما. هادي ايضا ان شاء الله باك نكون نبين لكم غاية، parce que راني نصور ونشوف معاكم ما نكذبش عليكم. كاين هادي ثاني الزرقاء، روحي منا روحي منا، ها انت تجي منا نجيك منا. شوفوا البنات هادو كانوا 415 راهم دروك 300 mille هكا، 300 mille. بصح غلاط هادو، ملاح للبرد، ملاح. M L فيهم la taille، فيهم ال S M، فيهم حتى ال XL. Très bien. هادو ثاني حبيبتي ثاني، شوفوا هادو في يديهم كي دايرين. Donc les modèles كاينين منهم وعليهم ما شاء الله. شوفوا معايا المحل ما شاء الله. وهنايا هنا البنات كاين هادو بدعيات، هادو كانوا 445 ودرك راهم 300. بصح الكتان بصراحة شباب، كتان شباب، بالك يجوكم شوية زعما سومتهم، بصح الكتان يلعب دور تاني. هذه هي فيهم les couleurs. شوفوا ديك شابه، دي شابه 300 mille. واو شوفوا منا في الجنب، هذه في لبستها اي اي اي، هذه شابه، هذه top. هذه تاني 300 mille، كانت 345 كيما هكا. brodé calibre brodé كي حالتي انا انسانه قديمة. نبغي التعمر بصح نبغي حاجة خفيفة. دروك قلت لي تلقي غير البكاص كيما قال الواحد، غير البكاص ويجوكم كاع كيف كيف. بدعية كاع يكون هكا الرشيم تاعها مبدل ولا تنمو ديك الطبقاص فيهم بزاف، يجوكم كاع كيف كيف صراحة. كاين هادو تاني بدعيات شابين قصار، هادو ما فيهمش promotion الاخت، فيهم شحال الله يخليك، هذا 270 315 ولا 270 270 كيما هذه 270 270 كانت 315. D'accord صحيتي. هذه 270، هذا هو السعر تاعها الحالي 270. هذه فيها la taille 3 XL 4 حتى 6، ما شاء الله. هذه من 3 ل 6، وكاين تاع من ال M 2 XL. مليحه. هذه الثانية عندها بدعيات. هذه تاع les grandes tailles. ما شاء الله، 270. هذه S، M، L، XL. هادو السعر تاعهم 270. هادو 275 ولا 235. 235. تاع 325 ولا 280. صحيتي. هذه تاني فيها la taille تاع 3. لا، هذه من M حتى ل 2 XL. حبست. هادو شحال؟ تاع هذه تولي 235. هذه 275 ولا 235. 235. 285، 45. مليحه، ارتاحوا دروك. شوفوا البنات، كاين هادو ما فيهمش promotion. هادو بدعيات راهم 730 mille. قطيفة شابه صراحه، قطيفتهم شابه. هذه تاني 730. الله يعطيك الصحه، قلت ملبوسين، دوك نشوفهم لكم. هادو بين عيدك ناقصين منهم. شحال يولوا؟ 300. شوفوا البنات، هاهما لها هنايا. هذه بيجاما، هذه 3 pièces كيما راها 495. هذه خواتاتي 495، peignoir تاعها شباب، راه فيها les couleurs، كاين la couleur هادي وكاينه هادي. les motifs كيتبدلوا تاع التسريح. واو، شوفوا معايا هادي. كاين بيجامات منا تاني، كاين les nuisettes تاني البنات. بيجامات هادو تاع الساتان، كاين منا nuisettes، et voilà. بيجامات منا تاع الساتان. هادو ما فيهمش promotion، راه ما فيهمش. لا. لا، هادوك ما فيهمش. ما فيهمش. هادو السعر تاعهم 225، بصح روعه، باش نقول لكم ما شاء الله. نعاود نفكركم، هذا الفيديو حسب طلب مشتركة معنا في القناة اللي طلبت مني محل تيمو. كاين تاني هادو 225 mille. هادو فيهم les tailles L، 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 L. هنايا كاين شوية XL مزيان، بصح كنت نشوفوا البنات ساطا شباب، ماشي ديك الحرش، راكم عارفين. XL، XL، والله لا روعه. انا ملي تكون حاجة شابه، qualité شابه، معليش. et voilà، شوفوا nuisettes منا كاينين. هادو ما فيهمش promotion، لا. هادو 440. بيجامات شابين، بيجامات 3 pièces تاني شابين. هادو يجوا للمراة الحامل بزاف اللي كنتو تسقسوني. هادي تاني فيها 3 pièces، هادي 925. كاين هادي تاني حاجة شابه، 925 تاني. كاين 895 هادي. كاين les modèles. شوفوا البنات، هادو ال peignoir تاع قطيفه. هذا تسعة pièces وحده، هذا فيه غير وحده. هذا وحده وكاين هذا فيه زوج، والسعر تاعهم ماشي كيف كيف. هذا 645. وهذا 500 مقفولة ماشي كثر. لا، ها هي. صح، 500، 525 normalement. هاي لا، 650 normalement، راه غلط، 650. كاينه تاني هادي هذا noir شباب، هاد الموديل هذا السعر تاعها 650، بصح قطيفة شابه الصراحه. كاين بيجاما. كاين تاني هاكا البنات، صح شابين ما شاء الله. 790. شوفوا معايا البنات، كاين هادو بيهم بالبونطالون تاني، هادو جايين sport، هادو 730. هادو فيهمش تخفيضات، لا. هادو 730 بيهم بالسروال، 730 البنات. ها هو البونطالون تاعهم ال noir، ها هو تاني السروال تاعه، بصح كتان شباب زعما، والله اعلم، كتان تاعهم الصراحة شباب. هنا فيهم la taille 1 و 2 فيهم. هذا 145 كتان، واه شباب، كتان شباب تاني هذا. 145. فيهم les tailles ولا standard؟ لا، standard. Standard 145. شباب هذا، صحيت اختي. هذا 525، 56، 54. حاجة مليحة اللي عنده les tailles كبار، la taille كبيرة كي تكون كاينه معليش. هذه لويزات راها 180. كاينه ثاني هذه 180، هذه فيها deux pièces، وهذه ايضا deux pièces 180. هادو اللي راهم 140. شوفوا البنات هاد ال peignoir شباب به بالقفايل deux XL، فيهم la taille كبيرة deux XL كبيره. ياه شباب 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 بزاف هذا البنات، روعه 350. شوفوا معايا هاد البيجاما راها 345، هذه قطيفة. شوفوا كي دايرة خواتاتي، يا درا قلشي روحك يا مدام. والله لا شباب ما شاء الله، وهادو في لبستهم يبان. شوفوا معايا تاني هذا تاني شباب، هذا 600 شباب. هذا كانوا 625 ولا بينهم 600. 600 شباب. هذا تاني 600، كان 785. هذه اللي تكون enceinte هكا ترضع يساعدها، فيه 3 pièces. C'est bon صح.